ها هي راه قريبه. وراه بدا الا غادي يخرج الحمام يطير، يعني خصنا نوجدوا له البلاصة ديال ال foyer ديالو هي واجد. كيكون التدريب كيبدا تقريبا في التالي ديال شهر 12 ولا البداية ديال شهر 1. كنحاولوا نسرعوا راه في الرخاص، يعني التفريخه ديال هذه كتسمى والده. السلام عليكم الاخوان، تحياتي للجميع، عواشر مبروكه الاخوان. نتمناو الاخوان كاملين انهم يكونوا بصحة جيده. بالنسبة للاخوان، اليوم في هذا الفيديو ان شاء الله، كما كتعرفوا وقيته ديال الحرارة هذه، وقيته الحمام اللي غادي يبقى يبغي يدخل البداله، راه من هاد الوقيته، يعني من هنا للقدام تبقاو تلقاو الريش، تبقاو تلقاو شحال من حاجه. بالنسبة للاخوان، كما عرفتوا ديك الوقيته اللي متابعين ديالنا في القناة انهم كانوا عارفين بان صوبنا ال couloir، صوبنا شي حاجة د الحمام، ولكن وقفنا الخدمه. بالنسبة للاخوان، هنايا احنا كملنا البلاصه، يعني من بعد ما دوزنا فيها تقريبا النهار ديالها. هنايا الاخوان راه حطينا غير ال couplette اللي هو ال voyageur حاليا، وغادي كما قلنا الذكورة غادي يعزلوهم، يعني عم يشدوا بلاصتهم الذكوره. يعني كما كتشوفوا هنايا كانوا شي كوبلات اللي وريناكم قبيلات هنا عزلناهم. هاد البلاصة غتبقى غير الخنيسي، يعني حتى الخنيسي مبقاش فيه عندي بزاف. ان شاء الله غادي نخلي داكشي يعني قليل باش حتى في الولاعه كتمشي، يعني حيت كل كثرة راه ما كيبقالناش الوقت باش اننا نقابلو كلشي في الكثره. هذا هو المشكل. باش باش صوبنا هاد البلاصة تكون مزيانه، نحطو فيها كوبلات يكونوا موسعين كما كتشوفوا، اللهم بارك وزيد. هذا هو جو ديال اللعب. وان شاء الله كما قلنا الخنيسي غادي يبقى له بلاصتو هنا. هذه بلاصة ديال ال foyer كما كتشوفوا، راه ورا البداله غادي يخرج الحمام يطير، يعني خصنا نوجدوا له البلاصة ديال ال foyer ديالو هي واجده. هي كانوا فيها شي كوبلات مكوبلين، وهاد البلاصة مازال غادي نهزو دوك الكوبلات اللي كتشوفوا تحتانيين ديال ال voyageur، غادي تعزلوا الذكورة هنايا اللي عندنا بهم الغرض، ونساوي غادي نعزلوهم بلاصة نساوي، والكيجا اللي غادي يخو غادي يدخلوا فيهم ان شاء الله الخنيسي. شهر 6 التالي راه الاخوان، يعني كتبغي تكون العنايه، يعني في كتبغي شوية ديال العناية وباش تتفادى الامراض. يعني بالنسبة راه حنا عزلنا النساوي كما قلنا، النساوي هادو راه كاملين نساوي، اللهم بارك. هذه نسيوه ديال الخنيسي، هذه نسيوه، هذيك نسيوه، هذه نسيوه، هذه نسيوه، هذه نسيوه، اللهم بارك وزيد. هادو النساوي هما هنايا. الذكورة مازال ان شاء الله غادي نعاود نعزلوهم حنا وحده وحده على ما يخرجوا في البداله ونبقاو نطلقوهم يطيروا. يعني ان شاء الله التدواش جوج مرات من هنا اللي قدام في السيمانه، ونتمناو التوفيق للجميع. وان شاء الله مازال غادي نديرو فيديوهات على البداله. يعني كاين شي واحد كيقول لك راه مازال ما بدات البداله، ولكن الاخوان راه بدات. يعني كما كتشوفوا هنايا هادي راه كاع ها هي، كاين اللي دخل عندي انا من قبل، يعني باش كيصفي دغيا، وحنا كنحاولوا نسرعوه شوية باش يصفي دغيا. كيف كتشوفوا هاد الكافينه هي داخله هي في البداله، واخا راه والده ولكن غادي تعزل. الاستقبال ديال البداله كل واش كيستقبل البداله بالطريقة ديالو. غير بالنسبة لاصحاب اللعب voyageur، كما كتعرفوا حنا في جمعية سجماسه اننا عندنا اللعب كيكون التدريب كيبدا تقريبا في التالي ديال شهر 12 ولا البداية ديال شهر 1. في ال voyageur راه خصنا ضروري نسرعوا شوية البداله في ال voyageur اللي بغى يلعب. غير هنا كنشوفوا خصوصا يعني اللي قديم، يعني اللي عندك قديم مثلا لعبت به ذاك العام باغي تعاود تلعب به العام الجاي، راه خصك يعني ما خصوش يكون والد في الوقيته، ولا يكون حتى كان والد يكون في التالي ديال الولادة، يعني اخر تفريخه عنده. كما كتشوفوا هذه ها هي فين راه كاينه البداله عندها. كنحاولوا نسرعوها راه في الرخاص، يعني التفريخه ديال هذه كتسمى والده في الاول ديال 6، يعني الاول ديال 6 فريخ راه تفقس، وهذا راه بغى يتفقس كما كتشوفوا هنا. هنا كنحاولوا انا هادي يا اخوان ما كنتش غادي نخليها تولد، غير ولدات على الغفلة، كنت خليها باش تكمل الماكلة مع هاد الفراخ. كما كتشوفوا الفراخ وها البيض، كنت خليها تكمل الماكلة مع هاد الفراخ باش انني نعزل الذكر على النتوه، ولكن لقيتها ولدات وقلنا بلا ما نضيعوا هذاك البيض. يعني دابا غادي نحاولوا نسرعوا كما قلنا بداله. الطريقة ديال التسريع ديال البداله الاخوان راه كلها والطريقة ديالو، ولكن كاينين طرق اللي يعني كتكون مزيانه، ان شاء الله غادي نعاود نذكروها مع قادم الوقت. هنايا كتعاونهم غير بالمكملات الغذائيه، mélange ديال البداله، الا كان عندك شي mélange ديال البداله كديرو من دابا كتعطيه. يعني الاخوان اللي عنده شي mélange ديال البداله ولا شي حاجة وبغى يبدا البداله، راه من هاد الوقيته خصو يبدا. الوقيته هي ديال العزيل، الوقيته ديال الفريق. وكاين اللي كيبغي يبدا يخدم العام كامل، الله يسخر له. حنا كنقولوا حنا مثلا الاخوان اللي بغا يلعبوا، مثلا كنهضروا على حساب اللي بغا يلعبوا لا في المسابقات ديال الخنيسي، اللي بغى يطير مثلا ولا ال voyageur اللي بغى يلعب، راه دابا من الاحسن دابا خصوصا في هذه المنطقة ديال الريصانيه انه بركه. وكل حنا كنقولوا غير اللي غتعطي مزيان وتزيد بك مزيان، ولكن انت عاوتاني كيبقى الاختيار ديالك. كما كتشوفوا هنا الاخوان الفريخات التاليين، يعني هما هادو، اللهم بارك وزيد، ديال ال voyageur. يعني شحال هادي الاخوان كيقولوا ما تسولعش في ال voyageur، حنا نولعوكم هادو فريخات التاليين. هنا كما كتشوفوا هاد الحيط اللي راه متقبل الاخوان، راه مازال عندي ال pochoir، راه يعني راهم فاش حطهم في الدروج العواد ديالهم، ما ساليتش في هادشي. نطلو شوية على الفراخ الاولين اللي راهم طيروا. ها هما الاخوان الفراخات الاولين، هادو الفراخ الاولين كاين في هاد الجهه، اللهم بارك وزيد. ما كنحللهمش دابا حاليا، هادو راهم داخلين في البداره كما كنقولوا. كاينين هادو فراخ الثانيين تا هما نيشان، هادو فراخ ديال شهر 3 وفراخ ديال شهر 4، يعني هما هادو الاخوان الفريخات. وكاينين هنايا شي كوبلات مازال كما قلنا، واخا غادي تبغي تعزل، مازال اللي تشدات عندنا بها الفراخ، وكاين اللي تشد عندها البيض، يكملوا غادي يتعزلوا، يعني غادي يكملوا يتعزلوا. بالنسبة للاخوان كما كتشوفوا هذه السجينه المتواضعة ديالنا ديال ال voyageur، تقدر غتكون عليها شي تعديلات خفيفه، وهذه فيها توليعه وفيها معلومات على استقبال البداله. وان شاء الله كما شفتوا هما فريخات ديال خيسه هما كيتشمشوا، وفريخات ديال ال voyageur راهم كاينين حتى هما. وهذا الشيء اللي كاين في هذا الفيديو، وان شاء الله الاخوان الفيديو الاخر غادي يكون على يعني البداله، انا نهضروا شوية على البداله مزيان، اشنو خصنا نديرو وشنو ما خصناش نديرو في وقيته ديال البداله، وشكون هما ال traitement ولا الادوية اللي غادي نعطيو وقيته البداله، لان في البداله ما كتبغيش الادوية الاخوان، كتكون الدورة الدموية ديال الحمام كتبدل شحال من حاجه، ملي كتزيدو انت الدواء كتزيد تهلك له الصحة ديالو، هو ما كيبغيش هذاك الشيء. هذا نخليوه في حلقة خاصه، كيفية استقبال القلش. يعني كاين اللي كيقول القلش، كاين اللي كيقول البداله. حنا في المغرب معروفة بالبداله، وفي الاخوان خارج المغرب كيقولوا القلش. وهذا الشيء اللي كاين الاخوان.